بدنا رز مفلفل وطيب. بصحن فيه مي عادية منضيف معلقة ملح وكوب رز قصير، منحركهم مع بعض، بنتركهم نص ساعة منقوعين. بعد نص ساعة بنحط معلقتين زيت ونصف كوب شعيرية، منحمص هالشعيرية لناخد لون ذهبي. بكل بساطة منصفي هالرز من المي، أخدنا غسل نظيف وضفنا الرز وحركناه لياخد دسم. منضيف لكل كوب رز كوب وربع مي عادية، ونص كوب شعيرية بده نصف كوب مي، معلقة ملح ليتعدل الطعم. وهلأ منغطي الطنجرة. بعد 5 دقايق طلعت الثقوب، منحط معلقة سمنة رح تنزل لتحت، ما تخافي. منغطي الطنجرة ومنخفف النار على الأخير. سمعنا طقطقة، نشفت المي وصار الرز مفلفل وممكن نحركه وما بقى يلزق ببعضه لأنه حطينا معلقة سمنة. منسكب.